السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، تبارك الله عليكم وليلة سعيدة. كي دايرين مع الصحيحة؟ كي دايرة الأحوال ديالكم؟ كل شي بخير؟ نتوما لاباس؟ الحمد لله. نتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنشكر كاع الناس اللي كيدعمونا ويشجعونا، سواء خوتي المغاربة داخل أو خارج أرض الوطن. Et tous les parieurs qui nous encouragent, les parieurs du monde. بالنسبة للكينتي ديال اليوم خوتي، راكم شفتو كيفاش كان الواحد والربعة. دوماج. لعبنا لعب خفيف ولكن ما كتبش. وهذا اللعب ديالنا اليوم اللي كان هانتوما كتشوفوه. اللعب كان بسيط وخفيف. دوماج هذا اللعب ديالنا اللي عطينا الاخوان، لان ما تقناش في كما كنت قلت لكم في الكورسه، ما تقناش فيها. وهذا الشيء علاش لعبنا داكشي غير خفيف، ولكن مهم كما كنقول دائما، اللهم لا عمش ولا العمل، المهم بنادم ما يخسرش من جيبو. هادشي اللي كاين. نلقاو باش نلعبو عاوتاني غدا ان شاء الله. بالنسبه لابواط نوار كانت معتبره اليوم، عطات يعني التيرسي كان خص غير الاكس، وإلا رديتو البال كانت عاطيه 9 12 13 واللور كاينه 14. دير غير الواحد ما بين دير غير نقطة ما بين الواحد والربعة وهالكينتي تمايا. دونك غادي ننتقلو ان شاء الله الكينتي ديال غدا، ديال لو 7/6/2020 اللي غادي يكون في كومبين. تنقاز تحنقيز 3800 غازون، ربما غيكون كولون كورد اغوش 16 البارطون. الديبار غادي يكون مع 2:15 بالتوقيت ديالنا المغرب. غادي ندوزو التحليل ديالنا وغادي نبداو بالرقم 1. هذا هونغر عنده 6 ديال السنوات، 1/1 سو تراسي، سيتادير دار هاد المسافة في هاد التيران هذا وجابها ريغوليي. سبيسياليست ديال لي كينتي، كيدير كاع لي صول كيف ما بغا يكون نوع ديال التوربة، مي المشكل ديالو ان بو شارجي، متقل شي شويه. راه إلا ديباسا هاد الإعاقة ديال الثقل، اتونسيون اسو كونكيرون راه يقدر يكون في لاريفي، مي حنا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، لأن ربما يكون كيعجبو شوية ثقل. على أي حال حطيناه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو لأن نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 3. هذا هونغر عنده 9 ديال السنوات، 2/3 في هذا الباركور هذا وفي هاد التيران. دارو 3 د المرات جاب منهم 2. لا فالور ديالو زوينه وستابل، عنده اون بون فالور. المشكل هو بالنسبه لو بوا ديال لو جوك، عنده بليس 3 كيلو. هاد العود هذا كان اريتي من 23/11/2018 حتى 10/3/2020، سيتادير تقريبا عام ونص. ومن يرجع
ابتداء من 10/3/2020 دار دي بون كورس، دار واحد لو روتور اللي هو مزيان، يعني بحال بغيت تقول رجع اون فورم. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا، لانه افيتي زعما الصراحه. دونك هذا غادي نخليو في لا سيليكسيون ديالنا هاد لو نيميرو 3 بور اون بلاص دون لي 5 ان شاء الله. غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هاد الرقم 5 ستان فيو ما ايماج، هذا راه معروف. هاد العود هذا شرف، راه عنده 11 سنه دابا. هذا ستان اونسيان كومباتون 4/5 sur ce parcours، كيدير لي سبيسياليتي بجوج، الهي و ستيبل. لا فالور ديالو مزيانه. المشكل ديالو ان بو شارجي بالنسبه للثقل ديال لو جوك، ولكن مالغري هاد الثقل هذا لانه عود معروف، ومره كيدير دي سوربريز اللي هما زوينين. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا ولا في لي سوربريز، المهم غيكون عندنا ان شاء الله. غادي نمشيو لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هذا رقم 6. هونغر عنده 7 ديال السنوات، 2/2 سور سو تراسي، يعني دار جوج كورسات في التيران في التراسي هذا، في هذه المسافة جابهم بجوج. ولكن ميم باردون في هاد التيران هذا، ولكن ماشي في نفس المسافة، في 3600. هذه ديال غدا اللي كتهمنا راه 3800. المهم دار جوج المرات هاد التيران هذا، ولكن في هاد لا ديستونس ديال 3600 وجابهم بجوج. عنده اون بون فالور، عنده لو بوا ديالو جوك سيبورطابل كيتحملو. دونك الى دي بون ليني مع لو جوك ديالو النابت. هاد العود هذا اتونسيون راه ستان تري بون شوفال، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص ان شاء الله. غادي ندوزو ديريكتومون لو نيميرو 10. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، 2/3 سور سو باركور، يعني دار هاد الباركور هذا في التيران 3 د المرات جاب منو جوج. بيناليزي دو 3 كيلو، يعني عنده واحد بيناليتي. لو هانديكابور عطاه 3 كيلو دو بيناليتي على واحد لو سيكسي في هاد التراسي هذا نيت اللي كيهمنا. دارو لو 11/3/2020 وتقل عليه شي شويه، قصح يدو معاه عطاه 3 كيلو. غير هو هاد العود هذا كيدير كاع لي صول. الى ديباس هاديك 3 كيلو د بيناليتي راه عولو عليه، غادي يكون في لاريفي. سي ان تري بون شوفال. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو لي نيميرو 12. هاد الرقم 12 هونغر عنده 5 سنوات، باقي صغير. 1/1 في هاد التيران هذا. تبيناليزا ب4 كيلو ابري سون سوكسي من مور الربحة اللي ربح له 1/3/2020 في 2000 في 3600. ديك 4 كيلو شي شوية قاصحة، ولكن منين دار لا رونطري ديالو لو 17/5/2020 يعني دار دي بروغري وجا 5 في 4300 في اوتوي. بحال بغيت تقول ديك 4 كيلو يعني مقصحتش عليه بزاف.
وعاد جا دابا عندنا حنا اونبادو طابلو، ولا رونطري ديالو في 4300 في اوتو يدار فيها 5 ايام. علاش ما نحتفظوش به حنايا في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، واخا يديرنا حتى حنا غير 4 ولا. دونك غادي نحتفظو ليه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ديريكتومون ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 14. هذا مال عنده 5 سنوات، حتى هو ان سور ان، دار كورسه وحده في التيران في الطراسي، هذا جابها، عنده اون بون فالور وعنده ان بون بوا دو جوك، جا اون با دو طابلو يعني عنده ان بون بوا. دونك هاد العود هذا غادي نحتفظو به بور اون بلاص، ونتمناو انه يكون في الجيم لي غانيون او بلاصي ان شاء الله. هنا كنكونو انتهينا من التحليل ديالنا باختصار، لان كاينين شي عواده غادي نلقاوهم عاوتاني هنايا عندنا. ما طولناش عليكم في التحليل واحتفظنا بهم في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ليهم دابا ان شاء الله، غادي ندوزو لا سيليكسيون. هذا لو كاين هادي بالنسبه لابواط نوار ديال البارح، فيها ديزوردر ديال تيرسي واخا ما دار والو. 9 و 12 13 الخمسة جا 6 دوماج. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للكينتي ديال لو 7 6 2020 اللي قلنا غيكون في كومبيني 3800 متر كورد اغوش غازون، وربما التيران غادي يكون كولون. بالنسبة لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله ديال القناة غتكون هي 3 10 14 6 1 5 12 و 16. هاد 16 ما هضرناش عليه في التحليل، ما حطيناه لان كان عندنا نوتر شوفال ضربنا عليه دخلنا في بلاصتو 16 اللي كان عندنا في التحليل، حيدناه ودخلنا 16 في بلاصتو. دونك نعاود لا سيليكسيون ديالنا هي 3 10 14 6 1 5 12 و 16. أعيد 3 10 14 6 1 5 12 و 16. بالنسبة للمفاجأة لا سيربريز ديال القناة هي 7 15. لا سيربريز ان شاء الله هي 7 15. الاخوان اللي كيديروا اون باز وكيرشوا ما فيها باس يرشوا بهم. خوتي بالنسبة لابواط نوار ما غاديش نعطيوها لكم اليوم حتى الغدا ان شاء الله، لان تعذر علينا، تعطلنا بالفيديو وتعذر علينا باش يعني نفتشوا فيها وعلى حسب الخدمه اللي فيها. دونك حتى الغدا ان شاء الله ونعطيوها لكم مع لا ديرنيير مينوت في شي فيديو صغير. الى هنا نكون خواتاتي قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا. ما تنساوش الله يجازيكم بخير لي لايك والدعم والتشجيع ديالكم، لان بالدعم والتشجيع ديالكم باش حنا كنزيدو، لان الا ما كنتوش نتوما ما غاديش نكونوا حنايا الصراحه. خصوصا وان القناه راه قناه ديالكم، قناه الاصدقاء، قناه فتحي حسن تيرف. حسن تيرف حسن واحد منكم لا غير، كيحاول يقرب لكم المعلومه حتى لعندكم، وكيبقاو الاختيارات ديالكم وتصنفوا اللعب ديالكم على حسابكم نتوما كيف ما بغيتوا. وما تنساوش دعواتكم، والله يعاون والله يجيب التيسير، والى اللقاء غدا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.